الله وبركاته، حياكم الله. بنزين ماكو، صار بصرة 3 ايام. ها شارع فارغ، شارع فارغ، ماكو سيارات. ناس منين تجيب البنزين؟ ناس قطعت ارزاقها، ناس لا شغل ولا عمل. وين المعممين؟ طلعتوا مظاهرات على محمد عبد الجبار، يلا طلع الماء المالح، طلع البنزين، عالم قطعت ارزاقها، ناس وقف شغلها، وقف عملها، 3 ايام ماكو بنزين. طلع لنا شيخ معمم، رجل دين، وكيل مرجع، قال شنو السبب؟ ما شنو السبب؟ ما حد يدري. بلد تايه، ما حد يدري. هسه شنو والله، شنو ذنب هاي الوادم؟ والله ما ادري شنو ذنبها. وين تشتكي؟ وين تروح؟ علما والله الناس ماتت من الماء المالح، كفيلكم العباس، ماتت العالم ماتت. مستشفى امراض السرطانات علاج ماكو، ناس قاعدة لا شغل ولا عمل، عطاله بطاله، بلد انتهى للاسوء. بحظ من وبخت من هاي كلها جاي يصير؟ مثل ما طلعتوا على محمد عبد الجبار، يلا طلعوا لي على البنزين، سووا لكم حل. المن تحكي المن تشكي.